السلام عليكم حبيباتي، عقدوا ويا البنات. بسم الله بديت وعلى نبي سيدنا محمد صليت. سبحان الله خالق السما والنجوم، سبحان الله مسخر الجبال وعلى الغيوم، سبحان الله يبعد الشدة وينحي ربي علينا الهموم ويولي كل بعيد بشمله ملموم. بهذا البقالة نقولكم مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. وصفتنا لنهار اليوم البنات رايحة تكون لي كوكيز بذوق الفانيلا، يجوا طريين كما راكم تشوفوا. راني قسمتهم بيد وحده واليد الاخرى راني نصور بها. بعجينه هشه طريه وسهله واقتصاديه في نفس الوقت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين. من هذا المنبر نقول لكم البنات ترفعوا يديكم، ندعو لكل واحد اللي محروم من الذرية ربي يرزقه إن شاء الله الذرية الصالحة، واللي في الغربة ربي يرده بالسلامة، واللي مسجون الله يطلق سراحه، واللي مريض ربي يشفيه، واللي في قلبه حاجة ربي يحققها له بإذن الله. قولوا آمين يا رب العالمين. في إناء البنات لهنا راني درت 2 حبات بيض بدرجة حرارة المطبخ، نضيف عليهم كاس إلا ربع من لا مارغرين ولا زبدة ذايبة، كنت ذوبتها وخليتها تبرد جيدا. هنا ضروري البنات تخلوها تبرد جيدا باش ما يطيبوش معكم دوك 2 حبات تاع البيض. نخلط جيدا. لهنا الكاس تاعي كما تعرفوه فيه 220 مليلتر. ضفت هنا ملعقة صغيرة تاع فانيلا. لهنا كان قاعد لي شوية تاع مارغرين راني زدته. نضيف عليهم نص كاس تاع سكر حبيبات. لهنا السكر يبقى حسب الذوق، كل وحده على حسب الحلاوه اللي تحبها. اذا كنتي تحبي الحلوه تاعك تجيك شويه حلوه اكثر تقدري تضيفي لها كاس الا ربع من سكر حبيبات حتى الكاس كامل. انا ما نحبش السكر بزاف دونك درت غير نصف كاس. بصح تجيني هكا يعني الحلاوه تاعها معتدله. نخلط جيدا هذه المقادير هذو. ناخذ صفاية ولا غربال نغربل فيهم ذيك الفارينة ولا الدقيق الأبيض. أنا هنا رايحة نستعمل كأسين فقط، الكأس الثالث راني خليته يعني في حالة ما إذا احتجت ليه. نغربلهم باش تجيني الحلوة تاعي خفيفة. بعد ما غربلت الدقيق الأبيض ولا الطحين في بعض البلدان يسموه هكذا، احنا نقولوا له الفارينة، نضيف عليه مغرفة صغيرة تاع الخميرة الكيميائية لا لوفور شيميك، ونخلط جيدا وندخلهم في المكونات السائلة بهذا الشكل. في الأول نستعمل المغرفة ومن بعد إن شاء الله نجي نستعمل يدية، يعني نبقى نحرك جيدا لهنا ما رايحاش نعجن هذا لاباط هذه، وإنما يعني رايحة نطمها فقط. بالنسبة للمشتركات اللي طلبوا مني ندير لا فيديو حول الأعشاب اللي كنت نستعملهم ولا الطريقة اللي كنت نستعملها للحمل، إن شاء الله رايحة ندير لكم لا فيديو في أقرب وقت إن شاء الله. وكذلك بالنسبة اللي قالوا لي ديري لنا اون فيديو على سكر الحمل، إن شاء الله نقول لكم حباباتي في أقرب وقت إن شاء الله رايحة نلبي الرغبة تاعكم. إذا كانت عندكم يعني أشياء أخرى باغي نديرها لكم اكتبوا لي في التعليقات إن شاء الله، ورايحة بإذن الله نحاول نلبي رغبات كل واحدة بإذن الله. لهنا كما راكم تشوفوا، شوفوا راني ندخل مليح المكونات في بعضها بهذه الطريقة بالمغرفة هكذا. لهنا ما تخافوش العجينة إذا بانت لكم راهي تتلاصق، لأنه لي كوكيز لازم تكون لاباط تاعهم شوية تتلاصق. شوفوا نتحصل على اون بات كيما هذه هكذا. هذه هي لاباط البنات اللي نتحصل عليها، شوفوها طرية. لهنا نحطها على جهه نخليها ترتاح شويه لو طون اللي نجي نخدم الشوكولا تاعي. هنا خذيت يعني مقدار من شوكولا، هنا اون طابلات عندي. تستعملي الشوكولا اللي بغيتي، سينون تقدري تستعملي لي بيبيت دو شوكولا. انا لهنا رايحه نقطع الشوكولا بهذا الشكل الى قطع يعني متوسطه ماشي صغيره بزاف، باش نحسوا لها كي نكونوا ناكلوا في الحلوى تاعنا.
انا رايحه نستعمل هذه الكميه هذه. انت اذا حبيتي شوكولا بزاف تقدري تستعملي مقدار اكثر، تقدري تكملي كامل لا طابلات. انا درت فقط النص تاعها، نص تاع لا طابلات رايحه نديرو نضيفو للعجينه. نخلط جيدا وندخل دوك لي مورسو تاع الشوكولا في العجينه تاعي، ونجي نضيف عليهم مقدار تاع زبيب. انا حبيت ندير في لي كوكيز تاعي اليوم زبيب، نحبهم بزبيب، دونك بلي غيزان ساك هذو قلت نضيفهم يعطوا نكهه هايله للغاتو تاعنا. تحبي تخليهم غير بالشوكولا تقدري. لهنا جو برون ما بات وندير بها كريات هكذا، يعني متوسطين، ما هم صغار وما راهم كبار. يعني دايما ديري في بالك راهم فيها شويه تاع الخماره اللي رايحه تزيد تطلع لهم شويه في لو فوليوم. نستفهم كامل هكا على ورق الطهي. رايحه نديرهم يطيبوا على 160 درجه في فرن مسخن من قبل. نخليهم يحمروا غير شويه ونخرجهم ان شاء الله. نحاول نديرهم بنفس الحجم، اذا عندك ميزان تقدري توزنيهم. قبل ما ندخلهم للفرن البنات رايحه نابلاطيهم شويه، كل وحده نابلاطيها هكذا باصابع اليدين بهذه الطريقه هذه. نكملهم كامل هنا باش يعطينا شكل شباب لي كوكيز تاعنا. وندخلهم كما قلت لكم في فرن مسخن مسبقا على 160 درجه، ونخلوهم يطيبوا بعقلهم. ما نخلوهمش يطيبوا بزاف باش ما يبسوش معنا، نخلوهم من 10 الى 15 دقيقه فقط. لي كوكيز تاعنا راهم طابوا معنا. لهنا نجي نديرهم في الصحن. شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله. هنا انا درتهم بذوق تاع لافاني بالفانيلا. تحبي ديريهم بذوق الشوكولا تقدري تضيفي لاباط تاعك 2 مغارف كبار تاع بودره الكاكاو المر هذاك البني. تقدري تضيفي للعجينه نتاعك شويه كاوكاو مهرمش، يعني مقطع الى قطع، ولا لوز ولا جوز ولا بندق اللي بغيتي. كيما تقدري تخلي غير بالشوكولا فقط. لهنا هذه الكميه اللي تحصلت عليها من المقادير اللي عطيتها لك. تقدري تضاعفي الكميه اذا بغيتي، وكما قلت لك اذا حبيتيها يعني يجي لونها بني مارون تضيفي لها 2 مغارف كبار تاع الكاكاو باش تجيك بذوق الشوكولا. نقسم معكم حبه تشوفوها. شوفوا جات طريه ما شاء الله، وفريمون بنينه هايله وخفيفه. نقسم غير وحدها. شوفوا فيها الداخل زبيب وقطع الشوكولا، جات فريمون هايله بها. ان شاء الله يا ربي تكون الوصفه تاع اليوم عجبتكم، وصفه لي كوكيز هذه اللي يعني بسطها قد ما ننجم. يعني كانت بسيطه للغايه وبمقادير اقتصاديه ومتوفره في كل بيت. شوفوا كي نفتحها يبان فيها ذاك الزبيب وذوك القطع تاع الشوكولا. كما شفتوا تتقسم غير وحدها. يعني ننصحكم تجربوها وإن شاء الله تعجبكم. إذا كانت هذه أول مرة ليكم تدخلوا حبيباتي للقناة نقولكم مرحبا بكم، وما تنساوش تشتركوا معنا حتى تكبر العائلة تاعنا الصغيرة، ونقولكم ديروا لايك وشير، يعني بارتاجيو ولا شاركوا هذا الفيديو مع الآخرين حتى تعم الفائدة بإذن الله. بهذا نقولكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة حبيباتي إلى فيديو آخر إن شاء الله.